كصن قصايبجن يا حلوات، الشاب المرجف قلوبجن مات. لحد هسه يمكن باكي شطين البكي على الزين هم زين. يقولون الامن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين الشيب كلها. عمو ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. كان تاخذها انت. يما عليوي. ولا انا من البارحة لليوم مدوهن قلبي ولا شفات عليها يا صينية. انا دا احكي بصراحة واتمنى تقدر صراحة. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي. العيب لا تتهور، اروح لك فدوه، لا تتهور. ما منها يا حجيرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما تخلص لحد، وكشخيل بيبان غصرة مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز وهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة. اظن هم يريد من هنا من عندها.